هما الحواته. Magnifique. قلت لك en plus c'est un endroit familial وين العائلات يجوا هنايا، الناس تجي تريح. يخلوا هذو الاماكن، يوضوا الاماكن اللي ما هذه هي tranquille، تجي تريح، تجيب هنا فطورك، pique-nique تاعك، وراك راك staycation هنا، راك في الشباب. سميشة. سميشة. واحد هو نجا. شو هنا portable، ال batterie غادي يطيح لي، معليش على خاطر les DZ، ها طيح la batterie، طيح ال batterie. معليش. معليش. قلت لك هاد البلاصة هنا تفكرني chantier، شوف النظرة كي شابه هنايا، تفكرني ب les cabanons هنايا. Les cabanons. با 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 magnifique. الخاب با با با. شوف النظرة من الهواء، شوف. اللي كي دايرين هذا. هذا الهواء راه ما شاء الله. شو تدي هذا الطريق منا؟ كريستيان. ايوا. لا لا لا. طلع على قديل. قديل؟ مانيش عارف، les DZ قولوا لنا في ال commentaire. شو اللحظة تاع بكري، شوف. والله راه شابه منا مصطفى كونغاري، كنا ندخلو الفوطو هنايا، نعاودو منا نعاودو نولو. هذا شنو هذا؟ restaurant. راه مبلع. عايشين صاحبي. مليحة بلاصة شابه هنا. hôtel restaurant اللي عنده خير فيها. هيا انا la pêcherie. ياه بلاصة شابه oui. شوف اللاضه اللي هي، شوف لاضه. هذا c'est بولوني ولا روس؟ روس روس روس. كاين بولون والروس. دورة خفيفة، جولة خفيفة يا chantier. سلموا على ناس ارزيو، ناس ارزيو. ها هذا قريب لنا منا. منا قلت لك قاري هنا، ورا قاري عند هذا، ورا قاري. فيه النخلة وكل شيء. ما شاء الله. Quelle vitesse. بس كاينه هنايا chanteur، سمعتي المغني؟ Voilà le phare. سمعتني؟ ها راه ال bateau اللي هي en face، شوف هادو كاع تاع شكري باش شوف شكري. Magnifique ما شاء الله. شوف هادوك les cabanons en face ليكم، شوف. شوف les images يهضروا وحدهم، لا ما نهضر انا باش كاع chanteur. شنو نديرو؟ نوريكم الطريق منا. عرب التيك توكن، شوف النظرة منا، شوف. Les images يهضروا وحدهم. Voilà، دور دور. Magnifique. عرب التيك توك. جا عنده حميد على صوالح واحد اخرين، يدخل عنده سي المدير، سي المدير منا منا منا. هي قال لها كي قال على l'affaire. على ولده. تاعها من على صوالح، عاود لا مش على ولده. قال له هو سقسى على l'élève. قال له l'élève. لا. كلكو à Berlin Est. مجيه جرار ولا طارج. C'est bon، اجي نعاونك. الشعر راه مخربش. لا لا. إيه، قال له كيف يطير. قال له إيه، قال ما دخلت في راسي. قال له زعما حابس ما يعرف فيها والو. اي ناض المدير قال له اسمع يا كل شيء يطير، l'éléphant يطير، الجمل يطير، كل شيء يطير. حتى انت هو طير. سمعتني؟ حازم مسكين، الله يرحمك. زعما ما تخلعكش. اما حازم ما ترحموا به، ترحموا عليه يوم الجمعة مسكين عمي حازم. وهنا ثاني بلاصة عندك شو. Magnifique. تاع vrai حال vrai شباب. والله الله يبارك، الله يبارك. ريحنا شوية اميران ياه. واو. بدلنا شوية وقلعنا هذيك الغده تاع السيمانه، قلعناها et petit tour كيما هكا وحاجه خفيفة وريحنا، والله العظيم حاجة روعه. تشوف كي تشوف البحر كيما هكا يكفي، عندك الدنيا وما فيها ياه. Magnifique خويا. ها والله لا magnifique. Chic chic magnifique. هذه تبرك تحسينها اميران، تحسينها خويا تحسينها. كلش دايرين باللي ال port منا، لا انت عقلت شوية. لا قلت لك بلي port منا. انا الاولى كي دخلنا قلت لك غادي تروح tout droit مصطفى، تروح على اليمين نيشان، راك نيشان غادي نخرجوا نيشان. معليش واحد صيف كما قال لك غادي نعرفوا كلشي حنا. بسياسة. هو l'hôtel اللي كنت نقول لكم عليه. بلاصة اوتيل جاي في بلاصة شابه وعندها نظره vrai شابه. Réception. من السميشه هذاك عارف غادي تشوفوا ال désert.